بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله وحده وصدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده ولا شيء بعده. لا إله إلا الله أهل النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله عدد خلقه وزنة عرشه ورضاء نفسه ومداد كلماته. لا إله إلا الله صاحب الوحدانية الفردانية القديمية الأزلية الأبدية. ليس له ضد ولا ند ولا شبه ولا شريك. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وإليه المصير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. لا إله إلا الله وحده وصدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده ولا شيء بعده. لا إله إلا الله أهل النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله عدد خلقه وزنة عرشه ورضاء نفسه ومداد كلماته. لا إله إلا الله صاحب الوحدانية الفردانية القديمية الأزلية الأبدية. ليس له ضد ولا ند
له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير وإليه المصير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم ليس كمثله شيء وهو السميع البصير لا إله إلا الله وحده وصدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده ولا شيء بعده لا إله إلا الله أهل النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله عدد خلقه وزنة عرشه ورضاء نفسه ومداد كلماته لا إله إلا الله صاحب الوحدانية الفردانية القديمية الأزلية الأبدية ليس له ضد ولا ند ولا شبه ولا شريك لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير وإليه المصير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم ليس كمثله شيء وهو السميع البصير لا إله إلا الله وحده وصدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده ولا شيء بعده لا إله إلا الله أهل النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله
وزنة عرشه ورضاء نفسه ومداد كلماته لا إله إلا الله صاحب الوحدانية الفردانية القديمية الأزلية الأبدية ليس له ضد ولا ند ولا شبه ولا شريك لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير وإليه المصير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم ليس كمثله شيء وهو السميع البصير لا إله إلا الله وحده وصدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده ولا شيء بعده لا إله إلا الله أهل النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله عدد خلقه وزنة عرشه ورضاء نفسه ومداد كلماته لا إله إلا الله صاحب الوحدانية الفردانية القديمية الأزلية الأبدية ليس له ضد ولا ند ولا شبه ولا شريك لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير وإليه المصير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم
ليس كمثله شيء